السلام عليكم. رح نتكلم اليوم عن أعراض مرض الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. طبعا الشكوى الرئيسية تكون هي الشخير، قد يترافق ذلك مع اختناق أو انقطاع بالتنفس لثواني معدودة أثناء النوم. أيضا من الشكاوي المميزة لهذا المرض التعب الدائم والميل الدائم للنوم، أي النعاس طيلة ساعات اليوم. أيضا قد يشكو المريض من صداع صباحي، ضعف في التركيز، كثرة النسيان، ربما اكتئاب، ربما ضعف في القدرات الجسمية، وربما حتى القدرة الجنسية. لدى المريض قد يطور 50% من المرضى ارتفاع ضغط شرياني وداء السكري. شكرا. مجمع فاليو الطبي، لأنكم القيمة الأكبر لدينا.